مرحبا بكم في فوق السور، البرنامج الديجيتال شو اللي يحكي على حرية التعبير والحق النفاذ إلى المعلومة. أما تشوف نحكي عليهم طريقة نعملوا بها برشا جو، وكما كل إبيزود، وهذا الإبيزود الخامس معايا مهدي غزالي. سالو مهدي. عسلامة كريم، عسلامة اللي تبقوا فينا في فوق السور في الحلقة الخامسة. واليوم فرحان برشا باش تكون عندنا ضيف مرة هذه مش ضيف كريم. عسلامة كريم. عسلامة ومرحبا بكم، وحطاني فرحان برشا بلقائكم وبمعرفتكم. مرحبا بك كريم، عالدخلة عالطاير. كريم قدم لنا الراديو نتاعكم. راديو تبولب هو ينبثق على جمعية رؤى. هي براتيكمون من ماي 2019 هبطت في الرائد الرسمي. الراديو نتاعنا بدا يخطو بشوية حتى لوين ولا ما شاء الله توا يلم العديد من المنشطين والمقدمين اللامعين والعديد من البرامج اللي مست تقريبا كل المواضيع. انا المصادر الموثوقه نتاعي قالت لي عندكم استوديو يعمل 66 كيف. ايه صحيح يا سيدي، عندنا استديو ان شاء الله فهمت من حسن الى احسن، وقاعدين ماشيين نقدموا وماشيين نطوروا، وان شاء الله كل مره تشوفونا في حله جديده بحول الله. وان شاء الله نهار توليو راديو اثان. ان شاء الله بحول الله. نحن ماشيين على الخطى هذه، وبالمجموعه هذه والمجموعه النيره والعائله والجروب الواحد اللي قاعدين نخدموا في خدمه، ان شاء الله الجمهور هو اللي يحكم عليها، نمشيو في طريق الاف ام بحول الله. كريم قل لي كيفاش تعدى جو الحجر الصحي في طلبة؟ والله الجو الحجر الصحي في طلبة تعدى في اجواء ابسط ما نقولوا عليها، كانت اجواء طيبه للغايه. شفنا فيها خاصه المد التضامني، وشفنا فيها بالحق العباد اللي حولت المحنه الى منحه، باش كان الناس في يد واحده في لحمه واحده، وقفوا مع بعضهم الناس الكل باش ما خلاو حتى انسان يحس بضعف ولا يحس بخطوره الوضع اللي يعيش فيه. فما التزام، مش التزام 100% بالحجر الصحي، لكن في كل الحالات شفنا ناس واعيه، شفنا ناس بالحق حست بخطوره الوضع، وكانت السد المنيع باش يقفوا لبلادهم ويكونوا ناس في مواجهه واحده لهذا الوباء وهذا الخطر اللي ان شاء الله ربي خرجنا منه. فما حكايه هكا نتاع تضامن ما بين الناس الغادي اللي هكا انت قعدت لك في مخك اول حكايه هكا نتاع تضامن تتذكرها؟ اول حكايه نتاع تضامن الحقيقه هي العديد من فما برشا حكايات في كل ما تنجمش تحصرها وما تنجمش تلمها في حكايه واحده، واغلبيتهم حكايات مؤثره. نشوفوا بالحق يمكن المجال ما يستحضرش باش نحكي لك على حكايه واحده، اما لكن اذا كان ناخذ ورقه وستيل ونبدا نسجل فيهم نجموا نعملوا بهم حصه كامله وحصه ممتازه فيها من المد التضامني اللي نجم يكون يدرس وحاجه تتقرا وحاجه تتعلم، وفما حاجات اللي تخرج وتنبع من المشاعر ومن القلب. الحقيقه ما تستحقش باش نقراوها وما تستحقش باش نتعلموها، هي حاجه نابعه من طيبه اهالي ومن طيبه اشخاص. كريم نعرفوا اللي احنا وقت الازمات خاصه كما وقت الحروب ولا الازمات الصحيه، حريه التعبير والحق النفاذ الى المعلومه يوليوا تحت الضغط شويه، وحتى خدمه الصحافي تولي صعيبه شويه. اسكو انتم واجهتوا صعوبات كما هكا وقت الحجر؟ والله هي في وقت الحجر كان النشاط نتاعنا مضاعف خاصه في راديو طلبه، وحق النفاذ الى المعلومه لقينا نوعا ما تماشيا مع هذا الظرف نوعا ما من التسهيلات، لكن في كل الحالات فما صعوبات في النفاذ الى المعلومه، خاصه وقت لما تغطي اشياء او احداث تكون في مثلا عندنا ميناء طلبه او العديد من الاماكن الاخرى، وقت اللي تمشي باش تغطي تلقى العديد من الصعوبات والتراخيص باش تغطي حدث يمكن ما يصبرش في الحدث هذاك 5 دقائق وسي ما عادش تخلط على الحدث هذاك، يلزمك تاخذ انت ورقه وتهبط بها حتى لتونس ولا مصحه من تونس باش تنجم تغطي ولا تنجم تصور ولا تنجم توصل المعلومه في وقتها. بالحق دائما موجوده الصعوبات في النفاذ الى المعلومه. باهي على الطاير توا تونس باش نمشيو مهدي في كل حلقه يحضر لنا دي كويز، اما مش دي كويز هكا جوست على جو، دي كويز اللي نتعلموا منهم برشا حاجات على حريه التعبير، على حريه الصحافه، وعلى حق النفاذ الى المعلومه. مهدي شنو حضرت لنا اليوم؟ اليوم كريم نذكروا حوار رئيس الحكومة اللي يحكي على معطيات الشخصية
وفرض درجه اعلاميه على المعطيات الشخصيه وحمايه المعطيات الشخصيه. وكنت احنا نحكيو على حق النفاذ المعلومه، اما المعلومات هذوما نورمالمون هما معناها محميين من مؤسسه حمايه المعطيات الشخصيه. وعملوا كويز على المعطيات الشخصيه. اليوم المسابقه باش تكون بين كريم فوق السور وكريم راديو بولبا. دونك كريم فوق السور تلعب درابو الجمعيه. دونك اما مانيش باش نحايل، انا من فوق السور اما مانيش باش نحايل. نشوفوا شكون من كريم فوق السور ولا كريم بولبا راديو بولبا باش يربح. نعطيكم 3 سؤالات، كل سؤال فيه 3 احتمالات، واللي باش يجاوب الاول هو اللي باش ياخذ النقطه. تفرجوا فينا كومنتير تنجموا تلقوا لي دو كريم. السؤال الاول سهل برشا. فما يوم عالمي لحمايه المعطيات الشخصيه، فما يوم عالمي الكل جاي، وفما يوم عالمي لحمايه المعطيات الشخصيه. نحكيو فيه علاش اليوم هذا مهم. هو نهار 28، اما انا هو شهر. نعطيكم 3 احتمالات واللي يجاوب الاول باش ياخذ النقطه. دونك هو 28 جانفي ولا 28 جوان ولا 28 سبتمبر. 28 جانفي خاطر عيد ميلادي. 28 جوان. طلع عيد ميلاد كريم فوق السور، جابوا النقطة الأولى. كريم فوق السور. كريم مولود خاطر عيد ميلادي عندي حتى كريم انت مولود في اليوم العالمي لحمايه المعطيات الشخصيه. دونك هيك نقطه شخصي في 28 جانفي. 28 جانفي هو اليوم العالمي لحمايه المعطيات الشخصيه. 28 جانفي كان فما ندوه صحفيه في مدينه الثقافه، فين عداو الهيئه حضرت سبوت. الحقيقه انا زاد كريم ما كانش عندي فكره على اليوم العالمي هذايا، وهوني السؤال اللي طرح الندوه الصحفيه هذيا فين وشنو هي الطومبي ميدياتيك والعمل مع تبعها يمكن لازم يكون اكثر، ماهوش سنتراليزي مي يخدموا اكثر مع الجهات وخاصه مع لي راديو ريجيونال كيما كانوا. انتم استدعاوكم يوم 28 كريم للندوه الصحفيه؟ لا، المعلومه اول مره نسمع بها اللي نهار 28 جانفي. ومعلومه اخرى فهمت تزامنت مع عيد ميلاد خونا كريم بالمناسبه، ان شاء الله كل عام وهو حي بخير. اول مره نسمع بالمعلومه هذه، الدات هذه اول مره نسمع بها، وما استدعونا حتى مره باش نحضروا في ندوه صحفيه او مثال كيف هكا. خويا ما تقصش كريم تو استدعاك عيد ميلادي النهار هذاك. نجيب خويا وان شاء الله كل عام وانت حي بخير. السؤال الثاني كريم دول تنجم ترجع في المسابقه. السؤال الثاني ترجع في المسابقه وتربح في السؤال الثاني. دونك ترتيب تونس في حمايه المعطيات الشخصيه في 2019. دونك من جمله 180 بلاد عملوا ترتيب للبلدان اللي يحميوا اكثر المعطيات الشخصيه. دونك نعطيكم 3 احتمالات ترتيب تونس من جمله 180 بلاد. هل تونس مرتبه 30 في المرتبه 44 ولا في المرتبه 76؟ الثالثه قداش؟ 30 44 76. نتوقع 76 خاطر اخر بلاد في حمايه المعطيات الشخصيه. كريم فوق السور 40. باش تمشي لحتى حد. تونس المرتبه 30 من جمله 180 بلاد. نعم تونس المرتبه 30 وتجي قبل حتى البلدان الاوروبيه اللي هي تطبق الجي دي ار، يعني البروتوكول تاع الجي دي ار اللي هو معروف بالصعب نتاعو. تونس تجي قبل البلدان الاوروبيه. المعايير اللي حطوها شافوا الادارات التونسيه والمؤسسات الخاصه شنو تعمل المعطيات الشخصيه. دونك خذوا بورسنتاج نتاع المعاملات وشافوا الاطار القانوني وشافوا زاد لي اس ام اس بوبليسيتي. معناتها ابارامون احنا في تونس صحيح عندنا اس ام اس تاع بوبليسيتي مي ابارامون اقل برشا من 150 بلاد اخرين. دونك المرتبه 30 نكونوا معناتها في المرتبه الاولى عربيا والمرتبه الاولى مغاربيا، وهذه حاجه هايله برشا. السؤال الثالث سواء كريم فوق السور باش يربح سواء كريم بقول مثلا ترجع في السباق. دونك خذ بالك ركز مليح حاول تجاوب رابيدمون. المعطيات الشخصيه محميه والمؤسسات تنجم تتعاقب.
الاشخاص زاده اللي في المؤسسات ينجموا يتعاقبوا. تكون فما خطيه ماليه اللي هي معناتها مختلفه من اجراء الى اخر، من فصل الى اخر، وفما عقوبه سجنيه. دونك بالنسبه اللي يخالفوا قانون حمايه المعطيات الشخصيه معناتها اللي يتاجر بالمعطيات نتاعنا، والا اللي يعمل كوليكت بنيه المتاجر، معناتها حتى كان انت ما تاجرتش، ما جيت عملت كوليكت وثبت عليك انت تحب تتاجر في يوم كونتراكت مع شكون، زاد تطبق عليك عقوبه سجنيه. العقوبه السجنيه هذه عامين ولا عام ولا 6 اشهر سرسي؟ عامين، عام، 6 اشهر سرسي. كريم شو تقول؟ كريم فوق السور. عامين. عامين. اما النقطه باش تمشي الكريم تقولها واحد خرج الطاوله هي صحيح، هو عامين وغرامه ماليه تتفاوت بين 10 ملايين و50 مليون. لكن هي مؤسسات ياخذوا منها 4% من الشيفر دافير نتاعها، هي حاجه كبيره برشا. الحقيقه حبيت نشوف دي ستاتستيك، نشوف اسكو هي معناها القضاء الكل. اما في 2019 مقارنه اكثر 2000 دوسي خدمه القضاء، ما عندناش بور لانستون لي ستاتستيك معناتها شنو اللي تطبق شنو ما تطبقش. ان شاء الله هذايا نشوفوا في حلقه اخرى من فوق السور. دونك الكويز واحد. دونك رونديفو في الكويز الثاني نشوفوا شكون رابح في فوق السور ولا تقول. كريم، احنا عندنا روبريك اسمها فري ستايل. كل مره راديو تقترح علينا اون فيديو اسمها فري ستايل، معناها تقترح اللي تحب، ما فماش وصايه على ستيل فري ستايل. تراه شوقنا، عطينا هكا اونفي باش نتفرجوا فيها الفيديو من غير ما تحكي لنا كل شيء. الفيديو اللي خرجنا فيها وحبينا باش نعملوا تغطيه صغيره، بما انه راديو بولبا بدا يشق طريق النجاح نتاعو، حبينا نشوفوا نجاح يندرى بقى في المحلي او خرج للاجوار. خرجنا للاجوار وخذينا ارائهم وشفنا تطلعاتهم. راديو بولبا راهو بديت تعرف وبدي على خدمتكم وعلى فهمت اخباركم، انا نتابعوا فيكم ديما منها واحد، وربي يعينكم وربي يزيدكم. اقترح ديما شوفوا شنو طلبات العباد، شوفوا واحد راي العباد شنو يحبوا شنو ما يحبوش، فهمت برشا حوايج معناها ناقصين في طبلبة، مشاكل شويه نتاع الخدمه نتاع كل قهاوي نتاع الواحد، برشا حوايج فهمت. باهية طلبة وناس مالها باهيين وما عندهمش مشاكل، لا قلق لا صداع، ما سمعناش عليهم حتى شيء. باهية ليكس. ان شاء الله راديو طلبة ديما معاك، وان شاء الله ديما في المتمن، وان شاء الله ذهب معير وصور يا مصور، واعطيني تصويره تذكاريه في الصناعه التقليديه مع زهر البقلوطيه، وان شاء الله اعماركم 100. برنامج علو ياسر، عندكم برشا مواضيع باهين، وان شاء الله تواصلوا كاكا حاجه باهيه. راديو طبلبة ديما معاك. وراديو طبلبة بالنسبه لي حاجه مزيانه برشا وفكره جيده كبدايه، يعني كهواة باش يعملوا راديون هكا. يعطيكم الصحه، خاصه مواضيعكم مواضيعكم ياسر تهم البلاد ورزينه، ما فيهاش ميوعه، ما فيهاش حاجات هكا زايده. نشكركم على فكره راديو طبلبة، ونشكر طبلبيه الكل. باش نحكيو على راديو طبلبة اليوم، الحقيقه ايكيب جون قاعدين نراو في برامج قاعده تتحسن، برامج باهيه. جوست عندنا حاجه بركه، عندكم 50,000 ابوني على الباج نتاعكم. نعم خويا، نحبهم اكثر، يلزمنا نشاط اكثر، يلزمها توصل اكثر للعباد. هذا هو الحاجه الوحيده اللي نعقب عليها على راديو طبلبة. ميرسي كريم على الخدمه، فريمون فيديو كالعاده ديما نتعلموا حاجات. ماجد شنو رايك؟ انا والله حبيت نسال كريم قديش سكان طبلبة، على خاطر تبارك الله معناتها الفيديو شفنا برشا ديزانترفونون، وسورتو شفت على الباج فيسبوك نتاعكم عندكم اكثر من 50,000 متابع، وسكسي كبير معناتها اللي تصلوا في الشارع يقول لك وي راديو نتابعوا فيكم، يعرفوا البرامج نتاعكم وكل. كان تقول لي برك قديش عدد السكان في طبلبة؟ عدد سكان طبلبة يفوق ال 45,000 ساكن. نحن المتابعين نتاعنا يفوقوا تو 50,000 متابع، ماشيين وقاعدين نطوروا بحول الله.
متابعينا مش في مدينه طلبه فقط، حتى في اجوار مدينه طلبه. التغطيه نتاعنا حبينا نفوتوا اكثر من هكا ونتجاوزوا اكثر من مدينه ونشوفوا اكثر من مدينه. عندنا متابعين في عديد الاماكن وهذا شرف لنا، وهذا اللي يخلينا نحن نخدموا اكثر ونقدموا اكثر ونحاولوا باش نحسنوا في كل برنامج نقدمه وفي كل عمل نقدمه. وقت تلقى انسان خاصه من بعيد ولا من خارج يقول لك يعطيك الصحه نتبعوا فيكم، هذيك امانه باش نوصلوا الرساله كما يلزمها تكون. كريم، كيفاش كانت خدمتكم انتم وقت الحجر الصحي وسورتو وقت ازمه الكورونا؟ خاطر نعرفوا ديما الاعلام الجمعياتي اللي هو عاده زاد اعلام مواطن، معناها نقولوا سي دي ميديا سيتويان، اللي هو خدمته مش كما الاعلام الخاص. نعرفوا الاعلام الخاص من الاخر هو الشركه الهدف نتاعها الربح. الاعلام الجمعياتي مش الهدف نتاعو الربح، عنده الهدف نتاعو ساعه اجتماعي قبل ما يكون ربحي. كيفاش كانت الحلقه هذه ما بيناتكم وما بين معناها ما بينات السلطات وما بين الواقع وما بين المواطن؟ هذا هو الهدف الحقيقه. العمل الجمعياتي نحن خاصه في وقت الكورونا كان النشاط مضاعف، كانت البرامج مضاعفه، كنا السوتيان مراد بالحق لمواطنينا ومستمعينا باش نمدوهم بالاخبار في وقتها، باش نبعثوا برسائل الطمأنة خاصه ونشوفوا في الوقت هكا بالذات اشاعات من هنا ومن هناك، وفي الوقت هذاك كل حاجه تنجم تمس كل انسان خاصه هو في داره ما ينجمش يخرج وما يعرفش شنو ثم البرة. نحن كنا الصوت نتاعو اللي نوصلوا له المعلومه الصادقه من مصدرها وفي وقتها بدون تاويل. وحتى اذا كان فما حاجه تبعث الى على الخوف، عندنا اخصائيين يكونوا معنا وناس كبار اللي تنجم تنصح وتعطي المعلومه وتعطي الارشاد في الوقت المناسب. ونوعنا بين البرامج الاخباريه والمستجدات اللي في وقتها البرامج الصحيه، وكذلك دخلنا البرامج الترفيهيه، خاطر كنا في حاجه اكيده في الوقت هذاك باش الانسان يروح على نفسه ونخرجوا. خاطر في كل اذاعه في كل اخبار وفي كل محطه تسمع كان عدد المرضى، عدد الاصابات، عدد الوفيات، عدد خلى الانسان يعيش حاله نفسيه صعيبه. في الحقيقه حاولنا باش نراوحوا وننوعوا ونعدوا باش نخليهم مستمعينا يعيشوا كل هذه الظروف باخف الاضرار وفي احسن الظروف. يعطيكم الصحه كريم. باش نرجعوا لطبلبه من بعد في زاد انتاج واحد اخر مره طبلبه اللي هو سيستميك خطوات اللي باش نزيدوا نتعمقوا في حكايه حريه التعبير وخاصه الحق النفاذ الى المعلومه. اما قبل ما نرجعوا باش نكملوا جو مع مهدي. الكويز الثاني. الكويز الثاني كريم، انت كريم فوق الصوره تعرف الكونسيبت، باش نحكيو على كريم طبلبه. انا الكويز الثاني يكون انفو ولا انتوكس. نعرفوا اللي في فتره الحجر الصحي وفتره الكورونا كثروا برشا لي فيك نيوز لي انتوكس، وهذا معناتها يضر حتى بالحياه اليوميه نتاعنا. دونك قلنا نعملوا كويز انفو ولا انتوكس. انا باش نعطيكم حاجات وانتم باش تقولوا لي انفو ولا انتوكس. دونك ننساوش اللي الكويز الاول خرجتوا طاوله. دونك الكويز هذايا هو اللي باش يحدد الرابح. دونك شكون لكم 3 سؤالات اللي باش يجاوبني الاول باش ياخذ نقطه. انتم تفرجوا فينا، حطوا كومنتير وتنجموا انتم تربحوا لي دو كريم. به الفاكتس الاول تقول لي انفو انتوكس. المدخنين اقل عرضه للكورونا غاس للنيكوتين اللي تدخل وتبلوكي دخول الفيروس. انتوكس مي النقطه هذه باش نمشي لكريم طبلبه. هو لاحظوا برشا ديزيتود انه ستاتيستيكمون احصائيا لقاو اللي لي فيمور مرضوا اقل من الكورونا، ولكن فما نيتيد ساينتيفيك معناها بحث علمي من الاو ام اس يقول لك راهو التدخين هو بالعكس، معناها العكس تماما. التدخين هو يردك المناعه نتاعك ضعيفه برشا قدام الكورونا، والحالات الصعبه واللي معناتها تؤدي الى الموت هما جينيرالمون سي لي فيمور. دونك رد بالنا برشا من الكلام هذا، وشفنا برشا عباد يقول لك انا نكايف دونك لاباس. رد بالنا من لي زانتوكس هذوما نجموا يضروا بينا. به واحد كريم بولبا، صفر كريم فوق السور. السؤال الثاني كريم فوق السور تنجم ترجع في المسابقه. انفو الانتوكس فيروس الكورونا تصنع بطريقه متعمده في مخبر صيني وجاي من فيروس VIH. انفو الانتوكس. انتوكس.
هو صحيح انتوكس معناها النقطه الثانيه الكريم طلبه اللي ربح المسابقه مي اما علاش انا هو يمكن سؤال سهل اما البلو انتيريسون معناها حاجه انتيريسون في الحكايه هذيا الخبر خرج في تقرير في موقع اسمه bioergzi.org وهذا الخبر هذا il a été repris par d'autres sites d'information وحتى d'autres médias. الحاجه الانتيريسونت انهم عملوا امابليك معناتها شافوا لي ميديا اللي خرجوا الخبر هذايا ولقاهم هما بيدهم لي ميديا اللي خرجوا نفس الخبر في 2014 على فيروس الايبولا. معناها في 2014 كي خرج فيروس ايبولا قالوا زاد راهو فيروس تعمل في مخبر ومتعمد وراهو نظريه المؤامره وكل شيء. لقاو بنسبه 90% لي ميم سورس اللي بارتاجيو الاخبار نتاع الفيروس تاع الكورونا هو مؤامره ومعمول في مخبر صيني ومتعمد هما بيدهم اللي خرجوا الاخبار في 2014 على الفيروس ايبولا. معناتها الماكينه نتاع الفيك نيوز هي بيدها بدلت في 10%. اما سي تري انتيريسون باش نثبتوا في المعلومه مصدر المعلومه. هوني مادي زاد انا نتذكر اللي فما طبيب اللي هو خذا جائزه نوبل للطب اللي هو اكتشف فيروس الفي اش اللي هو خرجها المعلومه معناها اللي هو يتسمى ان ارغيومون دوتوريتي خاطر هو شخصيه علميه معناها نقولوا بقدرها وعندها مصداقيتها وهو خرج المعلومه زاده. ويمكن الاعلام معناها تركز على الكلام هو وغلطهم. صحيح وحاجه غريبه انه بري نوبل يوصل معناتها يقول ديزانتوكس مي كوم كوا سا بو معناتها الناس الكل تنجم تحكي فخ ليزانتوكس. السؤال معصوم من الخطا راهو حتى كان حد معروف يتكلم مش معناه يقول الحقيقه ينجم يغلطنا. وهذه هي خدمه الصحافي انه باش ينجم يثبت في المعلومه. السؤال الاخير كريم فوق السور على خاطر الجمعيه لازم تمركب وانتم تدليل الفارق وكاو معناها فوالا هو سهل. دونك انفول انتوكس الثوم يعاون على المناعه ضد الكورونا. انتوكس صحيح هو انتوكس. دونك من النقطه تمشي كريم فوق السور هكا 2-1. كريم بولبا مبروك مرتبه ثانيه على زوج لايف حاجه هايله برشا. اما علاش نحكي لكم عن انا في بالي الثوم يعاون على المناعه ضد لي فامبير على المناعه ضد الفامبير في بوفي وفي برشا سيريات نفرجوا فيها على التلفزه. اما علاش نحكي لكم على الثوم هو صحيح يعاون على المناعه اما ما عنده حتى علاقه بفيروس الكورونا. مي الثوم وصل معناتها بالانتوكس هذيا اللي خرجت الثوم وصل في فتره الحجر الصحي 23 دينار و30 دينار. معناتها توا عاود هبط يظهر لي 8000 توا كنا نفرجوا في الاميسيون. مي هذيا معناتها دليل اللي كيفاش ليزانتوكس ياثروا على حياتنا اليوميه وحتى في القفه نتاعنا. كريم باش نرجعوا للبلبه. انتم حضرتونا في راديو بلبه ميكرو تروتوار هما كي يقولوا له نبذ الشارع بلبه وخاصه على الموضوع هذا نتاع حريه التعبير والحق النفاذ الى المعلومه اللي يظهروا هكا مواضيع مجرده شويه ينجموا يظهروا ابستري واحنا في تحت السور نحبوا نقربوهم للناس الكل وخاصه نوريو وين راهو حكايه ياسر مهمه في حياتنا اليوميه. معناها مش موضوع بعيد علينا وموضوع فلسفي ولا سياسي راهو موضوع نتاع كل نهار. شنو سالتوا المواطنين في الميكرو تروتوار هذا كريم؟ بالحق حسيناها كانه موضوع وكانه بعيد علينا برغم ان هما استحبوا الموضوع وحبوا باش يعرفوا المعلومه حتى اللي ما يعرفش المعلومه. خرجنا للشارع وسالناهم عن نفاذ المعلومه. شفنا الاغلبيه صحيح ما عندهم حتى فكره على الموضوع هذا وحتى اللي ما عندوش فكره كان متشوق باش يعرف شنو هي نفاذ المعلومه وشنو هي قانون نفاذ المعلومه. صحيح كان فما خلط وغلط بين حق النفاذ الى المعلومه وضمان حق كل شخص طبيعي او معنوي في النفاذ الى المعلومه. الغلط والخلط كان بين حق النفاذ الى المعلومه وحمايه المعطيات الشخصيه. خرجنا للشارع وشفنا بعض هذه الشهادات الحيه. القانون الأساسي عدد 22 لسنة 2016 والمؤرخ في 24 مارس 2016 والمتعلق بالنفاذ إلى المعلومة يمكن كل شخص من الاطلاع على نشاط الهياكل العمومية للدولة والحصول على المعلومات الموجودة. ويهدف هذا القانون إلى ضمان حق كل شخص طبيعي أو معنوي إلى النفاذ إلى المعلومة.
بغرض الحصول على المعلومة وتعزيز مبدأ الشفافية وتحسين جودة المرفق العمومي وتشريك العامة في وضع السياسات العمومية ودعم البحث العلمي. هات نخرجوا لنبض الشارع ونشوفوا بعض الشهادات الحية. هل عندنا فكرة ضافية وشافية على النفاذ إلى المعلومة؟ وسحق شي واحد فينا يوما من الأيام باش يطالب بالنفاذ إلى المعلومة، أو كان هو الحائز على هذه المعلومة والمطالب بالإدلاء بها؟ هات نخرجوا ونشوفوا. عندكش فكرة عن نفاذ المعلومة؟ لا ما عنديش فكرة، ما في بالي وقتها كي نجي ناخذ قرض نورمالمون صححنا فيه هذا موجود معناتها جست كما معناتها فكرة محدودة وبرا وكاو. نعرف اللي هي هيئة وطنية تمكن كل مواطن تونسي من حق الاطلاع على أي معلومة تخص الهيئات الحكومية أو هيئة أو كل أي هيئة تابعة للدولة. نفذ المعلومة اللي عندي تنجم تدخل على أي مؤسسة تاخذ المعلومات اللي تعرفهم، سامبل كليك تلقى روحك عندك برشا معلومات. تقلبت الدنيا ولا هما ياخذوا معلومات على البيرسونال فيزيك، نجم تقول انت شنو عندك شنو تملك شنو ما تملكش، فهذا هو هذاك يكون حريه شخصيه. نورمالمون ديكلاراسيون تكون هي محفوظه للعباد. هكا هذاك شنو نعرفوا نفذ المعلومه سي كريم. بالنسبة للتكنولوجيا الاتصال الحديث هذه وتطوراتها اليومية الحديثة المستحدثة مهدت إلى بناء أرضية معناها عالمية للنفاذ إلى المعلومة بطريقة سهلة وبطريقة سريعة وبطريقة برقية. يعني معناها العالم أصبح قرية، وأي معلومة ربما تخص أي منطقة معينة أو أي مجال معين ربما في سرعة البرق تصل إلى شباب إلى الكهول إلى المعني بالأمر في شتى المجالات. ما عنديش فكرة كبيرة، أما علاش ليه نولي نحب نشوف ونعرف وما عنديش مشكلة معناها ولا عقدة من الحكاية ذي. ماذا بيا نعرف نولي نعرف شو معناها نفذ المعلومة ونسأل ويقولوا لي وعادي على الآخر معناها. الحقيقة ما عندي عليها حتى فكرة. النفاذ إلى المعلومة عندكش فكرة عليها؟ لا لا ما سمعتش بها قبل صحيح. ما تعرفهاش؟ لا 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 ما عرفتهاش. نفاذ المعلومة في بالي معناتها هو قانون معناها موجود في تونس يحمي كل من هو يدخل في مواقع تابعة للمؤسسات العمومية، مواقع التواصل الاجتماعي الخاصة بالوزارات الخاصة بكذا. وهذا هو معناها قانون موجود في تونس. كريم يعطيكم الصحة في الخدمة هذه في الميكرو تروتوار، أما كيفاش نجموا نلخصوا كيفاش حسيت المواطنين من الاخر نسبه الوعي والفهم نتاعهم الحق النفاذ الى المعلومه؟ نسبه الوعي الحقيقه خاصه في هذا الموضوع بالذات، حتى في الشريحه المثقفه، حتى في الشريحه شفنا شرائح مختلفه من نواحي العمريه او من نواحي العلميه، لكن بنسبه 90% تقريبا هذا الموضوع هو موضوع شائك وغامض وما عندهمش ادنى فكره تقريبا عليه. تلقى واحد في 10 يعطيك تقريبا تعريف شامل لحق النفاذ الى المعلومه او النفاذ الى المعلومه او ضمان حق كل شخص طبيعي او معنوي في النفاذ الى المعلومه. وشنو نجموا نعملوا في الاعلام وفي المجتمع المدني وحتى الدوله؟ كيفاش نجموا نقويوا في الوعي هذا وفي ثقافه اللي النفاذ الى المعلومه راهو حق ماهوش مزيه؟ الحقيقه نجموا نخدموا على الموضوع هذا خاصه في المواضيع في البرامج المؤثره والبرامج اللي تلقى المتابعين وعندها المتابعين نتاعها، نجموا في فقره من الفقرات نتاعها باش نعرفوا ونجيبوا شكون يعرف بهذا الحق ويعطيه تعريف شامل، وفي كل مره تتكرر هذه الفقرات حتى تبقى راسخه عند الجميع ويتمكن الجميع من معرفه هذا الحق اللي هو حق كما قلت سيادتك سي كريم، لكن الحق هذا نحن ما نستغلوا فيه وما عندنا عليه حتى فكره. كريم كيفاش زاد في طبلبه نحكي فريمون على طبلبه، نجمش تعطينا اكزومبل معناها ياسر كونكري على كيفاش حق النفاذ الى المعلومه يحسن ولا يسهل الحياه اليوميه نتاع الشباب طبلبه؟
هذا شيء طبيعي في حق النفاذ المعلومه. ثم تسهيل لشباب طبلبه وكافه مواطني مدينه طبلبه. ناخذ مثال مثلا، اذا كان اني تعطيني حق النفاذ الى معلومه باش نوصل لاداره من الادارات او حاجه من الحاجات اللي مش تكون غامضه، يكون هو تعزيز مبدا اولا الشفافيه والمساءله، كذلك تحسين جوده المرفق العمومي من خلال دعم مشاركه العموم في وضع السياسات هذه العموميه، يكون الشاب هو فاعل، هو المشارك، هو اللي يعطي حتى يكون مساهم في القرارات اللي مش تاخذها الادارات او المرفق العمومي بصفه عامه، يحس بروحه الى انسان ساهم بقدر كبير والا صغير، لكن المساهمه نتاعو يحسها هو ويدعمها ويشارك فيها. هذه من ناحيه. من ناحيه اخرى في حق النفاذ المعلومه وخاصه في الاذاعات او كما نقولوا نحن مثلا راديو طبلبه، وقت تمكنني من النفاذ المعلومه ونخرج نغطي الاشياء ونضع صبعي على الداء، نلقاو الحلول في الابان، هكا تكون زاد المنفعه للجميع ولصالح الجميع. وفي كل الاشياء تقريبا وفي كل النقاط حق النفاذ الى المعلومه هو يكون سبب للتقدم، سبب للاصلاح، وعمره ما هو مش يكون سبب باش نوخروا والا يكون حاجز في يوم من الايام. كريم، انت حكيت على طبلبه والمرفق العمومي اللي حق نفاذ المعلومه باش يخلي الشباب والمواطنين بصفه عامه يبدا عندهم المعلومه باش يعرفوا الصحيح من الغلط. مش تسمع فيا؟ انت كريم انت كريم طبلبه، كريم بقصور سي بون، انا نسمع فيك. المشكله منه هو فوالا سي بون. خويا كريم سي بون؟ اوكي. خويا كريم راه مقصر، رجعت تو رجعت نسمع فيك تو. انا نعاود لك معناتها مش كريم، انت حكيت على المرفق العمومي في طبلبه، وحكيت كيفاش معناها كي الشباب ولا المسؤولين بصفه عامه يبدا عندهم يخلطوا للمعلومه ينجموا يساهموا باش نحسنوا. مثلا تنجم تعطينا اكزومبل نتاع مرفق عمومي اللي في طبلبه مثلا اللي فريمون فيه مشكله ولازم يتحسن؟ المرفق العمومي مثلا نحن تو عندنا بلديه طبلبه برغم فيها العديد من المكونات والعديد من الاعضاء من جميع الاطياف، لكن نشوفوا ما فماش انسجام، ما فماش توافق، وما فماش اجماع على معلومه معينه. اذا كان ثم النفاذ الى المعلومه وكانت كل شيء مكشوف وكل شيء موجود، الشباب وعامه الناس شو تكون عندها الشأن باش تعطي الاراء نتاعها، ويمكن يكون لها حتى باش توفق بين المجموعه هذه وكله في صالح العام. وقت نقولوا مدينه طبلبه، وقت نقولوا بلديه طبلبه، هذه البلديه اللي ما عندها من اشغال ومن عندها من تقريبا كل شيء تنجم تقدم فيه في جميع الميادين. تقريبا يكون الشأن من خلال هذه النقطه بالذات شأن عظيم باش برشا حاجات تتوضح، باش برشا مشاكل تتحل، وباش برشا مطبات نجموا نخرجوا عليها ويكون غدا مشرق، غدا افضل من خلال هذه النقطه ومن خلال هذا المنعرج. ميرسي كريم. احنا توا باش نسكروا البرنامج كما يقول سي علي، اما قبل ما نسكروا سنة واضح مهدي وانا وبرشا اصحابنا اللي يتبعوا الاميسيون مغرومين تو سكي كومبينغ، مغرومين بالمغامرات، فما شكون مغروم زاده بالماكله، فهمت، نتاع كل جهه. لكن الصيف هذا واضح اللي توانسه اغلبيتهم ما عادش يمشيو لبرا، يصيفوا في بلادهم ان شاء الله. كان نجيو لطبلبه عملنا بروجرام تاع ويكاند 3 4 5 ايام، باش نجموا نعملوا طبلبه وطبيعه والجهه. في طبلبه نجموا نعملوا برشا حاجات. نعرفوا طبلبه تقريبا دره من الدرر اللي برشا كل زائر يزور طبلبه واللي يخلي فهمت اثر طيب فيها. في طبلبه نحن في راديو طبلبه كنا عملنا تقريبا مسابقه للطبخ، كانت مسابقه على الغرار ما نشوفوه على النطاق الوطني، شاركوا فيها العديد من الشيفان وشاركوا فيها العديد من المتسابقين اللي خذات صدى كبير. صدقني حاجه تشرف، حاجه كبيره برشا. المسابقه هذه ما شفناهاش حتى من طبلبه خرجت، ولي اول مره نجموا نعملوا مسابقات في الطبخ كيف هذه. نجموا شنو السبيساليتي في طبلبه؟ وقت نقولوا طبلبه نقولوا بدون منازع نقولوا الحوت. والحوته الطبلبيه عندها البنه نتاعها في الجمهوريه التونسيه الكل تختلف عن باقي المناطق وباقي الجهات. حوته طبلبه حاجه مميزه، حتى انت تخرج تبدا في اي بلاد كانت يشوفوك طبلبي اول حاجه يقولوها لك حوته طبلبه، يعني حاجه مميزه وستبقى مميزه الى الابد. هذا حوته طبلبه.
وشنو الحوت اللي عندكم غادي في السيزون هذه؟ اللوراتا، القاروس، المناني، هذه الحاجات معناها وكل الحوت صدقني، حتى وقت نقولوا حتى الحاجات البسيطه مش كبيره برشا. السردينه عندها ميزه خاصه وطبخ خاص، وقت اللي تعرف كيفاش تطبخ وتعرف كيفاش تتصنف تقدم بها، تنجم تعمل بها مائده عالميه بالحق، لا نودك ولا نشهيك. اما لكن يا خويا نستدعوكم بحذانا ونودوكم ونشهيوكم ومرحبا بكم في كل وقت. بون مهدي سخن الكهرباء وين هبطوا الفيلم. جوست فما برشا شباب، فما ناس يتفرجوا في الميسيون وديما بعثوا لنا ميساجات يقولوا انا نحب نعمل راديو راني مغرور ونحب نولي جورناليست، يعني حلمي باش نولي جورناليست. ويظهر لي اول خطوه واحسن خطوه في باش تولي صحفي هي الاعلام الجمعياتي والمواطني، على خاطر اول حاجه هو المدرسه الاولى، ثاني حاجه هو اعلام مبني على قيم انسانيه، وخاصه مبني على اخلاقيات المهنه، لا ديونتولوجي بروفيسيونيل. وكان ديما ننصح الخطوه الاولى ديما في الاعلام الجمعياتي سورتو يتعلموا الخدمه على قاعده، خاطر ما عندهمش ضغط، هو مستشار من الهوني وهو اكسيونير من الغادي يقول هذه ونحي هذا. كيفاش كان فما جون بلبه مغرومين ويحبوا يدخلوا معاكم يتعلموا الجورناليزم، صح هذه حاجه ممكنه. خويا كريم يعطيك الصحه، بالحق من خلالك انت فهمت نوجه الدعوه لكل انسان يشوف في روحه عنده غرام، وكل انسان راهو عنده غرام، وكل انسان عنده موهبه، لكن الموهبه كيفاش تسقلها وكيفاش تخرجها وكيفاش تظهرها وتخلي تكون في يوم ما مبدع. كما تحكي ويكون صوتي مع صوتك، يلي الجمعيات وقت تكون الانطلاقه من الجمعيه او من جمعيات بصفه عامه يكون تهذيب الشاب او الطفل ويتحط في مسار صحيح ويمشي في السكه صحيحه، على خاطر الاعلام الصحيح في الوقت هذا يلزم يكون اعلام نزيه، اعلام ماهوش مربوط بحتى شوائب او شبهات، تكون انسان نزيه في مكان نزيه باش تكون هناك الحاجات اللي مش تقدمها تكون المتلقي تكون في ثقه متبادله دائما معه، واذا كان تهتز ثقه المتلقي فيك في يوم ما راهو عمليه اعاده البناء راهي صعيبه اكثر من البدايه نفسها. كريم قول لي كيفاش مغروم، كيفاش نجم يكونتاكتيكم ويدخل يعمل تكوين معاكم؟ نحن عندنا صفحه راديو طبلبه، هذوما بالنسبه للموجودين في طبلبه مقر راديو طبلبه معروف، عندنا مقر كما سبق واشرت له سيادتك من الاول، محترم، مقر محترم بالحق يشرفنا ونشرفوا به وان شاء الله نطوروه من يوم الى يوم. مقرنا معروف في طبلبه، واللي خارج من طبلبه زاد مرحبا بهم، عندنا صفحه رسميه موجوده وبرامجنا قاعده تبث بصفه يوميه، كليك بسيط يدخل يلقانا على اتصال مباشر به، ارقام هواتفنا موجوده، بيباننا محلوله، اصواتنا فهمت نضم الجميع، كل انسان مرحبا به، وحتى اذا كان الموهبه ناقصه نحن نجم نسقلها ونحطوه في الطريق الصحيح، وهذا مشعل اللي لازمنا نسلموه للشباب نتاعنا باش الابداع يبقى موجود، النشاط يبقى موجود، والامل دائما موجود، وتونس ديما بخير. ميرسي عايشك كريم، قال كان نسكر البرنامج، نسلم على اصحابنا في طبلبه الكل. مهدي ميرسي، ونذكر في ليميسيون مع البارتناريا مع اجنس جو اكت ارتيكل 19 لنا. ميرسي عايشكم، الحلقه الجايه، باي باي، تشاو.